بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم راح نتكلم عن المشروع الأخير اللي هو المشروع السابع على البايبنج اللي هو Understanding HVAC Piping Tags. أول شيء راح نخش على الأنيويت، نضغط عليها ونضغط على تاج ونضغط على أي مكان في البايب يدينا المقاس على طول. هنا أعطانا 2 بوصة، هنا 2.5، هنا 2.5. أي مكان نحدد عليه في البايب يعطينا المقاس كم يكون. هنا 3 بوصات، هنا 3 بوصات ونص، هنا 3.5، هنا 4 بوصات خارج السيلر 4 بوصات. كذا انتهينا من كامل المشروع حق البايبنج. الصلاة والسلام على رسول الله.